السلام عليكم. بحبكم في الله يا متابعيني يا حبايبي يا فنزاتي. وبنتي حبيبتي بتقولي يا ماما لما تفتحي الفيديو تقولي يا فنزاتي يا اغلى من ايه، من خلجاتي. يا فنزاتي يا اغلى من حياتي. تعالوا بحبكم في الله. شويه كده برضو نضحك، يعني مش على طول كوريشيه كوريشيه، لا هنغير المحتوى. ومحتوى بامانه مهم جدا. والله هتدعوا لي ان انا بقدم حاجة زي دي، لأن عندنا مشكلة. حد يجي من بره ويدخل الشقة، اوه في ريحة شوز وحاجة معترف بيها. الريحة اللي محدش يختلف عليها لما نشم دي ريحة شوز. بنكون الشوز نظيف وبيكون الشراب نظيف وبيكون احنا حلوين وبنصلي وبنتوضى 5 مرات والدنيا جميلة. طب في ايه؟ يبقى الغلط فين؟ الغلط في الجودة بتاعت الشوز نفسها، الكواليتي يعني. بيكون الجلد بتاعها مش حلو كده، فبتعمل ريحة ما هياش مظبوطة، او ريحة مش مقبولة مش لطيفة، ريحة كريهة. هنعمل ايه في حاجة اسمها ايه؟ بودرة. انا مش جاية اقول لكم على اسامي، يعني بلاش انسوا الاسم خالص، خليكم في كلمة بودرة قدم. تدخلي وتروحي صيدلية تسألي بودرة القدم، صدقيني يا حبيبتي هتخلي حياتك حاجة تانية خالص. هنبطل نقول ريحة الشوز ريحة البتاع ده. ساعات ازواجنا يقعدوا في الشغل كتير، ساعات احنا نخرج خروجات ونقعد لابسين الشوز كتير، يعمل ريحة. بس برضو ارجع واقولك الجودة بتاعت الشوز، يعني ما هياش يعني تقولي مثلا لا دي ريحة رجليه مش حلوة ولا مش لطيفة، لا، دي بيكون من الجودة بتاعت الكوتشي او الشوز. فنروح نعمل ايه بقى؟ هديكوا نصيحة لوجه الله. هنروح اي صيدلية وهنسأل على بودرة القدم. جميلة جدا جدا جدا، هتستخدميها وهتدعيلي. تدعولي خلاص. احنا صلينا على النبي في اول الفيديو؟ لا، يبقى نصلي على النبي ونقول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ويا ريت تصلوا على النبي في الكومنتات وتدعوا لي دعوة كده ايه حلوة. واقول لكم كل سنة وانتم طيبين، وشوفوا البودرة دي وبرضو ما تنسونيش بالدعوة. جربتها جميلة جدا جدا جدا. ومفيش مشكلة اني لو حتى مفيش ريحة ترشيها وتحطيها في الشوز في الكوتشيات بتاعت اطفالنا او الكوتشيات في الجزامة على طول. حتى هتستخدميها هتلاقيها جميلة جدا، ومش هتبطلي تستخدميها. وبعدين سعرها ما هواش غالي يعني، بس ايه احلى واحسن من جيب برفان وحاجات ممكن تكوني انت في غنى عنها. يعني انا افضل اني يعني البنات او كده لو بتستخدم حاجة زي كده وتاخد شاور قبل ما تخرج ويكون هدومها حلوة، بلاش البرفان. بيقولوا حرام، مش بنقول هو حرام، اوكي. فاحنا يعني في احد الصحابة كان بينصح بنته انها عليكي بالماء، يعني الماء ده هو اللي احلى من اي طيب. يعني ايه؟ يعني بلاش البرفان اللي بيكون زاعق كده وكتير ومبالغ فيه، لانه حرام. خلاص احنا سيبنا موضوع ده وماسكين في البرفان والكلام ده كله، لا خلينا في البودرة بتاعت الاقدام دي. هتشيل اي ريحة، وهتدعولي بامانة حاجة اختراع خالص، وبتمنع اي ريحة. هتحطي منها، هترشي منها على رجليكي عادي خالص، آمنة وجميلة وتمام. هترشي على الشراب الدنيا حلوة. هتحطي في الشوز من جوه تمام التمام، اوكي. وهتدعولي وهنتخلص خالص من الريحة اللي هي بتعمل ازعاج للكل، بتعمل ازعاج للكل. وخصوصا اولادنا وحبايبنا لما بيتاخروا وبيقعدوا في المدارس او الكليات بيجوا تعبانين ومطحونين، والشوزات ليها ايه؟ ساعات يعني ساعات ليها ريحة. بس مش هما بس، دي الدنيا كلها. فهنعمل ايه؟ نشوف بودرة الأقدام دي. يلا، وبحبكم في الله،
وكل سنة وانتم طيبين، وما تنسوش اللايك والاشتراك. على فكرة اللايك ببلاش، وكمان الاشتراك ببلاش، يعني مش هيكلفك اي حاجة، بس هيفرحنا احنا. هكون مبسوطة بوجودكم معايا، وهفرح قوي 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 لما بلاقي الاشتراكات زادت عندي، لاني بعرف ان في فانزات وحبايب مستنييني ومستنيين الفيديو بتاعي. وكمان اللايك ببلاش، والله العظيم ببلاش. اوكي. بحبكم في الله، وكل سنة وانتم طيبين. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. يلا كده، باي باي، في حفظ الله.